صباح العسل، لسه مكملين في الوصفات الصحية لنواعم العيد. وتاني وصفة معانا البيتيفور بالشوفان، وعشان يطلع معاكي بالشكل القمر ده من غير ما يفرش ويكون دايب دوبان، اسمعي الفيديو للآخر لأن بيكون فيه معلومات وتفاصيل في قلب الوصفة لازم تعرفيها، مع إنها بسيطة بس بتكون أساسي في نجاح الوصفة. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوة، نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. أنا هاعمل مقدار صغير، لو حابة أكتر من كده ضعف المقادير. أنا عملت خليط بين السمنة والزبدة، حابة تستخدمي نوع واحد بس مفيش مشكلة. والكمية اللي أنا هستخدمها ربع كوباية بيعادل 50 جرام. هضيف عليها معلقة كبيرة من عسل النحل وزنها 25 جرام. ممكن تستبدليها بمعلقة كبيرة من سكر ستيفيا أو أي سكر دايت تحبيه، أو دبس التمر. نديهم تقليبة حلوة كده بالمضرب اليدوي عشان الزبدة والعسل النحل يبقوا زي الكريمة، يعني ضرب كده لمدة دقيقة زي ما انتوا شايفين يدوب الزبدة تفك معانا. في الوقت ده هضيف بيضة تكون بدرجة حرارة الغرفة، ما تكونش خارجة من التلاجة عشان الزبدة ما تتكتلش معايا. وبالنسبة للفانيليا أنا هستغنى عنها، وهحط مكون تاني خالص هيخلي البيتيفور في حتة تانية، وهو بودرة قشر البرتقال اللي عملناه مع بعض في فيديو قبل كده. هاخد منه ربع معلقة صغيرة، يعني رشة بسيطة ما تكتريش. نديهم تقليبة حلوة كده لحد البيضة ما تختفي معانا. هضيف عليهم نص كوباية من النشا بيعادل 55 جرام، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر، معلقة الشاي اللي بنقلب بيها الشاي. نديهم تقليبة حلوة لحد النشا ما يختفي معانا ويكون قوام الخليط كريمي وناعم. كمية الشوفان اللي أنا هزودها وعلى حسب العجينة ما تتلم معايا، كوباية من الشوفان المطحون بتعادل 110 جرام، ورشة بسيطة جدا من الملح. وانتي بتلمي العجينة لميها بالمعلقة، مش لازم تستخدمي ايديكي. عجينة البيتيفور بتكون عجينة طرية فيها تلزيقة خفيفة. انا هقول لكم على الكمية اللي اخدتها العجينة من الشوفان. هي اخدت معايا كوباية وربع من الشوفان بالظبط. لا تزودي عن كده ولا تقللي عن كده. عجينة البيتيفور اللي بالشوفان ما بتتعجنش عشان ما تشدش معاكي عرق، والبيتيفور يطلع معاكي ناشف ومعضم. نشيل المعلقة ونستخدم ايدينا، يا دوب بلم العجينة بطراطيف صوابعي، والعجينة بتكون طرية وفيها تلزيقة خفيفة. انا هستخدم كيس الحلواني، ولو ما عندكيش هقولك هتشكلي ازاي. وانتي بتحطي العجينة في كيس الحلواني حاولي تخرجي اي هوا موجودة فيه عشان ما تعملش معانا فقاعات واحنا بننزل العجينة. وطبعا الكيسة دي ضعيفة، فانا عاملة اكياس حلواني عندي من قماشة حلوة كده، وبدأت ان انا استخدمها. عملت روزتات حلوة كده من العجينة، وبسم الله ما شاء الله العجينة بتنزل معانا بكل سهولة. الشكل الأولاني ده بصراحة أنا هلغيه خالص، ما طلعش معايا حلو. بصي بقى يا قلبي، لو مش متوفر عندك كيس حلواني ونفسك تعملي البيتيفور، غطي العجينة وسيبيها لمدة 3 دقايق تكون اتمسكت معانا، وخدي قطعة قطعة وشكليها بالفورمة القمر دي. وبكده يا قمر ملكيش حجة، وهتعملي البيتيفور روزيتات بالشكل ده إن كان عندك كيس حلواني أو ما عندكيش. تزيين البيتيفور ده بيرجع ليكِ، حابة تسيبيه سادة ما فيش مشكلة، لكن لو حابة تدلّعي الشوفان بقى ممكن تحطّي بقى فستق، لوز، اللولي الصغير اللي أنتِ حاباه. ندخل بقى على طريقة التسوية، ولازم تخلّي بالِك من تسوية الشوفان إن كان في الكحك أو البسكوت أو البيتيفور. أول حاجة بتسخّني الفرن حلو أوي، وبتدخّلي الصاج على الشبكة اللي في النُص على درجة حرارة 180. وقت التسوية معاكِ من 15 دقيقة ل20 دقيقة، ما تزوّديش عن كده ولا تقلّلي عن كده. ولو حسّيتِ إن وشه أبيض معاكِ شوية ممكن تولّعي الشواية لمدة ثانيتين 2 وشه ياخد لون دهبي. وبسم الله ما شاء الله أول ما خرج من الفرن ريحته وطعمه وحلاوته والرسمة ثابتة زي ما هي. باسيبه يهدى شوية من السخونية، وبعد كده زي ما انتوا شايفين الأرضية واخدة اللون الذهبي. وهنفتحها دلوقتي وهنشوفه مستوي من جوه. وما شاء الله كده عملنا البيتيفور وعملنا الكحك. ان شاء الله الفيديو اللي جاي هنعمل البسكوت مع بعض، وهعمل نوع تاني من الكحك بالشوفان. وكده عملت لكم نواعم العيد بالشوفان يعني صحية. هنقول على مقاديرنا بالكوباية وبالجرام وانتوا بتشوفوا البيتيفور وشكله القمر ده.
المادة الدهنية اللي هتستخدميها إن كان زبدة أو سمنة أو زيت أيا كان أو خليط ما بين الأنواع. الكمية اللي أنا بستخدمها في الوصفة ربع كوباية بيعادل 50 جرام، ومعلقة كبيرة من السكر ستيفيا أو عسل النحل أو دبس التمر بيعادل 25 جرام، ومعايا بيضة بتكون بدرجة حرارة الغرفة، كيس من الفانيليا أو بديلها بودرة قشر البرتقال ربع معلقة صغيرة، نص كوباية من النشا بيعادل 55 جرام، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر، وكوباية وربع من الشوفان المطحون، الكوباية 110 جرام، يبقى الكوباية وربع 137 جرام ونص، ورشة بسيطة جدا جدا من الملح. بالنسبة للتسوية بتكوني مسخنة الفرن حلو قوي وبتدخلي الصاج على الشبكة اللي في النص، درجة الحرارة 180، معاكي مدة السوى من 15 دقيقة لحد 20 دقيقة. ولو حسيت ان وشه محتاج لون ممكن تولعي الشواية لثواني بسيطة وشه ياخد لون ذهبي خفيف. وبكده قلت لكم على كل التكات والتفاصيل في قلب الوصفة. ما تنسوش تدعموني باللايك وتشيروه مع حبايبكم واصحابكم، لان اللايك هو اللي هيرفع الفيديو وينتشر لعدد كتير من الناس، وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوا قناة بسبوسة. والأهم من ده كله دعواتكم الحلوة اللي من قلوبكم اللي زي العسل. دمتم في حفظ الله ورعايته، كل سنة وانتم بألف خير.